لي زامي هذه فيديو فري ستايل كومبلي فهمتي ما موجد حتى شي حاجه. لا سول شوز اللي عندي هو واحد لا ليست ديال لي برودوي صيفطوهم لي اوبيرلو. الوغ الا كنتو عقلتو في اكتوبر ولا نوفمبر كنت صيفط لكم واحد لا فيديو ديال وينين برودكت صيفطوها لي اوبيرلو. الوغ كنت كونتاكتيتهم وصيفطوها ليا باسكو المهم كيما عاودت لكم راه ولاو كيعرفوني كتبوا لي انا ارتيكل وداكشي كامل. الا ما شفتيش ديك لا فيديو غادي نافيشيها لك هنا ولا هنا غادي نوريكم سي داك الارتيكل. اي جي رماركي كو ديك لا فيديو فريمون خدمت بزاف وعجباتكم شدات لي لايك وداكشي كامل. دونك جو مي سو دي راه نعاود لكم شي فيديو اخرى بحال هادي. الوغ هادي واحد دو جور صيفط لاوبيرلو ان ايميل صيفطوا لي عاوتاني لا ليست ديال لي 10 ميور برودوي اللي غادي يخدموا من جانفي حتى لفيفري اي سورتو بغاتشي ديال سان فالونتان. سي اون ليست اللي غادي تخدم principalement pour les pays francophones parce que قلت لها صيفط لي عافاك شي حاجه اللي غادي تخدم pour les pays francophones باسكو لا ديرنا فوا درنا 5 ولكن هاد المره بغيت نتفوكاليزا على لي بيي فرانكوفون باسكو عندنا بزاف ديال الناس كيخدموا على لي بيي فرانكوفون. بيي فرانكوفون فرنسا بلجيكا لوكسمبورغ لا سويس حتى هي شي شويه. الوغ هاد لي ليان غادي نديرهم لكم تحت لا فيديو. غادي تهبط لا فيديو غادي يبانوك لي ليان. الوغ ملي غادي تكليكي على داك لو ليان غادي يخرجك في اوبيرلو ما غاديش يبغي يخدم لك كومسا باسكو يفو تانسكرير في اوبيرلو. غادي نوريك comment t'inscrire في اوبيرلو. بون الا ما كنتيش عارف شنو اوبيرلو. اوبيرلو سي واحد لابليكاسيون كي فا امبورتي لي برودوي من علي اكسبريس وتحطهم لك شوبيفاي ديالك كتجيب معاهم لا ديسكريبسيون كتجيب معاهم لي بري كتجيب معاهم داكشي كلشي فهمتي كيولي سانكرونيزي لا بوتيك ديالك مع علي اكسبريس. ميم الا تبدل ستوك عند علي اكسبريس غادي تبدل عندك نتايا في لا بوتيك ديالك. دونك سي تري براتيك. كاينه هي كاينه ديزرز كاين دوطخ ابليكاسيون مي جينيرالمون اوبيرلو هي النيميرو 1 باسكو اوبيرلو ديال شوبيفاي هي اللي كنخدم انا بيرسونيلمون. غادي نوريك رابيدمون كومون سا مارش. دونك غادي تدخل للشوبيفاي ديالك غادي نوريك بحال هكا. Alors Shopify, c'est une application qui va te permettre de construire un site e-commerce facilement. Le lien ديالو تا هو راه لتحت راه عندك 14 جور غراتوي ما كتخلص فيها حتى شي حاجه. دونك كتدخل كتمشي للابليكاسيون غادي يوريك هنا فيزيتي لاب ستور وغادي تقلب على اوبيرلو وغادي تانستالي غير كتكليكي عليها وكيتانستالا. سي تري سامبل هكا اوبيرلو. الوغ سمحوا لي كنسامبليفي بزاف. جو سي كو بزاف ديال الناس اللي كيتبعوني فاهمين شنو اوبيرلو فاهمين شنو شوبيفاي ولكن جو سي كيليا دي ديبوتون معنا في لاشين دونك حتى هما كنعطيهم شويه ديال الوقت باش يفهموا ديجا علاش كنهضروا. فوالا كتبرك على اوبيرلو وكدير انستالي اي سانستال سور تا بوتيك. ها هو كدير اد وكيتانستالا. اون فوا كيتانستالا غادي يبان لك بحال هكا. تو كليك دوسو كتقيد فيه كتدخل الايميل مود باس والمسائل كلها باش كيولي عندك ان كونت فوسط اوبيرلو. انسويت ديك الساعه غادي تقدر تهبط لا فيديو لتحت وتكليكي على لي ليان واحد بواحد باش تشوفهم. مي افون سا غادي ندير لك اون بوتيت بريزونطاسيون باش نهضروا على دوك لي برودوي كومون سا بو مارشي كومون لي بريزونطي زعما نهضروا عليهم شي شويه انصامبل. الوغ ما درتش ان كلاسمون زعما من لو ميور حتى هذا نو درتهم كوم سا وازار. اصلا هما صيفطوهم لي كوم سا قالوا لي هذا 10 ديال لي برودوي هما اللي كيخدموا اكطويلمون اللي عندهم لو بلوس دو كرواسونس dernièrement donc généralement هما اللي غادي يخدموا في هذا جانفي فيفري. et puis voilà يلا سيدي ندوزو l'écran باش نهضروا على لي برودوي. Le premier produit c'est un produit très connu. alors شوف هذا البرودوي c'est un produit اللي خدمت عليه هادي شي 2 ans et demi تقريبا. 2 ans et demi ما كانش aussi connu كان plutôt un produit de niche كان un produit orienté يوتيوبر ولا الناس اللي كيخدموا في انستا ولا الناس اللي كيخدموا في تيك توك. المهم سيتي اورينتي بور لي جون اللي عندهم دي اودينس. اوجوردي راه ولاو كاع الناس كيخدموا هاد لي برودوي. كتلقى شي واحد عنده 4 ديال الناس في انستغرام حتى هو عنده داك الرينغ لايت وكيتصور باسكو لافونتاج سي كو فريمون التصوير كيطلع مزيان باسكو بون يمكن لك تحط انا الا بان لك الوغ هنايا غادي تحط التليفون ديالك وعندك ان سيركل دو لوميير فيه دي لاد. جو سي با واش هذا فيه الفارياتور واش يمكن لك تبدل ولا لا. جو سي با فرانشمون ما عرفتش مكتوباش عليه هنا مي جينيرالمون كيكونوا فيهم لي فارياتور. مثلا هاد لي لامب اللي كاينين عندي انا عندي 3 بوين سي دي لامب شي نهار نوريهم لكم. عندك اون تيليكوموند بحال هكا راه تكونوا كتشوفوها في الطبله اي تو بو كونترولي لا لومينوزيتي. وانا طفيت كلشي شتي ديزولي يمكن لك تشعل وحده بوحده شوف. بون سي بيان وريتكم كومون سا مارش. دونك كتبان بحال هكا سي اون تيليكوموند اي تو بو شونجي ميم لانتونسيتي باش تجهد الضوء ولا تنقصو
ويمكن لك تبدل لا تمبيراتور ديال الضوء. لا تمبيراتور ديال الضوء كتمشي من كتعبر بالكيلفين، هي كتمشي سي با لا بين باش ما نروجش لا فيديو، ما كتمشي 3500 واقيلا حتى ل 6500. انا كندير هاد لا لوميير بحال لا لوميير دو جور. انا بديت كندخل لكم في داكشي التكنيك وغادي نتلفكم. بون بغيف خصك تعرف بانك تمشي من الصفر للابيض جينيرالمون. اي جينيرالمون حتى هادو جو بونس ها هي شتيها، ها هي حتى هي كتمشي من 3500 كلفين حتى ل 6500 كلفين، وكتمشي من الصفر حتى الابيض. وهذا الوسطاني هو الضوء ديال النهار بحال الضوء ديال الشمس، باش اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور ديال داك لا كولور، اون فونكسيون ديال ليطالوناج ديال الكاميرا ديالك وداكشي الاخر. دونك سي ان سوبر برودوي اللي اليوم ولا لو غران بوبليك حتى هو يمكن له يشريه. رانا مستوكي بارطو، كاين في روسيا، في المانيا، في امريكان، في تشاينا، اون فونكسيون ديال انت البلاد اللي غادي تسيبلي غادي تختار منين غادي دير ليفريزون. فوالا جو تو ليس فير لي تيست باش تشوف واش سي ان برودوي اللي غادي زعما اللي غادي يصلح لك ولا لا. الوغ دوزيام برودوي هذا برودوي ديال الشتا، فهمتي ملي كيكون البرد جينيرالمون هاد لي برودوي كيتباعوا. الوغ هذا سي طابي، راه هنا يفو فيغ اتونسيون باسكو دابا هاد التصاور اللي كيبان لك هنايا كيقدو ما يعطيوكش لو كليون ديالك واحد زعما القياس غير تقدر يبان له بحال هكا، وفي الاخر هو يشري هذيك اللي فيها 60 سنتيمتر سور 1.60 وتجي صغيره. دونك هنا فيت فريمون اتونسيون لهاد القضيه هادي، فهمتي. هو راك ماشي نصبتي على الكليون، مي الكليون كيغلط تشوفو، الا غلط غادي يقول لك رامبورسي لي رد لي وهذا. دونك في اتونسيون وريه فريمون العبار. وهنا en fonction de العبار كاينه généralement 1 mètre 2 mètres, enfin c'est à toi de voir ce que tu veux faire. Donc c'est un super produit pour l'hiver. وهنا شوف il faut bien insister sur la douceur ديال داك البرودوي parce que vraiment c'est un produit très doux, راه فيه plusieurs couleurs. دائما شوف alors كنقول لكم تبقى توريو البرودوي sur un fond blanc, ولكن برودوي بحال هكا ما يمكنش توريه sur un fond blanc. دائما غادي ديروا ميز اون سيتواسيون، دونك في الصالون بحال هكا، الباركي محطوط pour que le client puisse se projeter تا هو في l'environnement ديالو في الدار ديالو. دونك هذا سي ان تري تري بون برودوي. الوغ ما تديوش على هادشي اللي كاين لتحت هنايا، راه هنا لتحت كاين نومبر دو كوموند وداكشي، ولكن راه هما اوبيرلو كيعبروا جلوبالمون، كيقول جلوبالمون هذا سي ان برودوي اللي خدام ديغنيغمون. الوغ كاين هذا سي ان براسلي بور فام. الوغ هاد لي براسلي روج راه الا لاحظتوا فريمون تري تري على مود، راه تشوفوا كاع لي يوتيوبر الناس اللي في انستغرام كيلبسوا واحد اللعيبه حمراء هنايا سونسي كتحيد العين ولا جو سي با شنو كتحيد. انا ما لابسهاش كنت لا ماركي باسكو انا جو سيبورت با نلبس شي حاجه في يدي جينيرالمون. اي فوالا هذا ابارامون سي ان برودوي اللي غادي يقدر يخدم مزيان بور نوفيل ان شينوا. راه فيه واحد الانسكريبسيون انا بالشينويه، الصراحه جي با بري لا بين باش نعرف شنو هي، مي على حسب ما قالوا لي اوبيرلو قالك سي ان برودوي اللي غادي يخدم مزيان بور نوفيل ان شينوا. الوغ خصك تعرف ان كاين بزاف ديال الناس فهمتي كيفون سانتيريسي الهند، واحد كيف سانتيريسي لاشين، فهمتي tu as compris ce que je veux dire, bouddhisme داك التخربيق كامل. Donc كاين des gens qui sont vraiment influencés par هاد les tendances et tu peux vraiment faire quelque chose de très intéressant. L'intérêt ديال هاد le genre de produit كتكون عندهم واحد لا فالور بيرسو كبيره بزاف، باسكو كتشدو هو كيدير $9 ولكن فاش توريه لشي واحد فهمتي il peut pas lui donner un prix parce que c'est un bijou. ما عرفتش ما نقدرش نقول لك الثمن ديالو غير نشوفوه كمسا. المهم هنا كيعطيك سيرتيفيكا بين هذا سي ان ميتال بريسيو. جو سي با شنو هاد الميتال اللي دايرين فيه هنايا صراحه باسكو جو فيان دو بروندر حتى انا لي برودوي. شتي المهم داكشي ديال البوديزم هنايا هاند ميد وداكشي كامل. دونك سي ان سوبر برودوي، هذا فريمون برودوي اللي غادي يخدم مزيان هاد الساعه هادي. هذا فريمون جو فو لو كونساي. لي بوتيك ديال لي بيجو كيخدموا مزيان ولكن il faut bien les présenter et l'avantage ديالهم c'est la valeur perçue كتكون عندهم une valeur perçue énorme. c'est-à-dire que le client ne peut pas savoir ماشي كنقول لك انك غتنصب على الكليون ديالك mais tu vas donner de la valeur ajoutée le produit. donc هذا très très bon produit. Ça c'est un classique, un truc qui marche depuis très très longtemps sur زعما في الدروب شيبين. هذا شحال من عام وحنا كنخدموا عليه. سي ان برودوي كونو بلا ما نحاول عاد نوريه لكم. راه لي ستوكي حتى هو بارتو، فيه بليزيور فاريانت الوان، فيه دي ريزيستانس داكور باش كيسخنوك. كتخشي يديك انت في الجيب بحال هكا
هما حاطينهم في دي زوندروا استراتيجيك باش ما يجيكش البرد. لافونتاج ديالو بارابور لواحد لانوراك كبير ولا مونطو كبير سي كو هذا غادي يكون خفيف وكيسخن. دونك هذا سي ان تري بون برودوي. الوغ راهي الا لاحظتي هنايا سي دي تاي اوروبيان، دونك ما يصلحش الامريكان هذا البرودوي هذا. دونك هنا تاي اوروب. فيت تري اتونسيون باسكو كاين فرق بين بين البلدان وبين هذا. اوروب ماشي هما امريكان، سي با دو تو لا ميم شوز. دونك هذا ما تسيبليش بامريكان باسكو غادي يوصلهم ويجيهم القياس ماشي هو هذاك. ندوزو لو سانكيام برودوي. بون سي ان برودوي اللي ديجا هضرت لكم عليه. سي ان برودوي اللي كيخدم في هادشي ديال البيتس اي سورتو في الشتاء. سي ان برودوي اللي ما كيخدمش مزيان في الصيف باسكو بون فهمتي كاين هذيك لا سونساسيون ديال لا شالور وهذا ما غاديش يبغيو الناس تا كومبري فهمتي. هذا برودوي ديال الشتاء ما يخدملكش في الصيف. سي ان برودوي اللي ديجا هضرت عليه دونك سي با لا بين دو ساتاردي. مي سي ان تري بون برودوي اللي فهمتي فيه بليزيور تاي تو فيه بليزيور كولور. هاد الساعه ça marche, ça cartonne. Nous le sixième. Alors, ce genre de produit, parce que c'est des produits qui ont une haute valeur perçue. Exactement, le bijou les risques. C'est des bottes en cuir, qualité, il faut faire juste attention à les tailles. Il faut voir ce que tu vraiment le fournisseur. Le fournisseur, قبل ما تدوز قبل ما تدخلوا معك هضر معاه شوف واش سي ان واش ما كاينش دي بروبليم ديال لي طاي ديال لي روتور داكشي كامل اي تو بو aller. Ce genre de produit marche bien تا هو. الوغ حتى هذا سي ان برودوي اللي يخدم في لا فان د لاني ولكن مازال كيخدم اكطوالمون. Ça peut décorer l'extérieur, tu peux même décorer l'intérieur. Ben, شوف داكشي كاع ديال لي ليد actuellement très tendance. Il faut faire attention كاين دي برودوي مثلا راه تعرفوا واحد لا بول بحال هكا كتبروجتي في البلافون. هذيك بدات كتساتورا شي شويه باسكو يخدموا عليها الناس اكسيسيفمون. مي كاين دي فاريانت ديالها توجور كيخرجوا دي فاريانت. شوف دائما كما كنقول لك يقدر ان برودوي يكون ساتوري اون لو ميم بحال هذا اللي قلت لك ولكن لي فاريانت ديالو مازال غادي يخدموا مزيان. دونك فيت اتونسيون ما تاخذش لونسيان فيرسيون، خذ دائما جديده. مي هذا تا هو راه ابارامون مازال خدام. كيما قلت لك ما تديوش على لي ستات ديال باسكو هادو سي دي بوتيك اللي كيجبدوا لك، انا ما تديش عليهم. تا هذا سي ان بون برودوي. الوغ هذا ا بروميير فيو كوم سا تا انا فاش شفت الاول جو مسوي دي بون كيفاش هذا ايشارب هذا، ولكن ابارامون راه بالكاشمير. والكاشمير سي ان كيجيبوه من الزغب ديال واحد المعزه كاينه في لازي. ما بقيتش عاقل اكزاكتومون على البي ولكن سي ان برودوي لي غار وجينيرالمون كيكون الثمن ديالو طالع بزاف. ابخي شوف سيغتينمون غادي يكونوا دي كاليتي فيه باسكو ما يمكنش جينيرالمون تشري اشارب بالكاشمير ب $5 سي با بوسيبل، ولكن غادي يكونوا فيه سيغتينمون دي كاليتي. اسور توا كو راه ديال الكاشمير ديال بصح انا جي با في فريمون لونكيت، ما دخلتش باش نشوف البرودوي والتيكيت وداكشي كامل. مي جو بونس كو ما غاديش يكذبوا فهمتي. ما يمكنش ان فوندور غادي يحطو بالكاشمير هو بالسينثيتيك، سي با بوسيبل. خاصك تعرف ان البرودوي اون كاشمير سا كوت تري شير، فالور بيرسو demande et c'est un produit durable كيدوز كيضرب الوقت بزاف. ودونك هنا يمكن لك تحل اون بوتيك كامله بيان سور ميز ان سيتواسيون تحاول فريمون تخدم على لي ديزاين ديالك اي سا بو فريمون ايتر ان تري تري بون برودوي اللي غادي يخدم. المهم سيغتينمون غادي يخدم في هاد لا بيريود هادي ديال سان فالونتان وديال البرد. ندوزو لو برودوي سويفون. الوغ حتى هذا تري بون برودوي اوت فالور بيرسو باسكو ديجا الكارطونه ديالو كتعطي قيمه للبرودوي. C'est un puzzle pour les adultes, pour nos كبار. Certainement, غادي نفيزيو plus les femmes que les hommes avec le genre de design. وغادي يخدم في Saint Valentin. الثمن ديالو مزيان تا هو. Je pense qu'il y a plusieurs variantes, oui, il y a plusieurs variantes. Très très bon produit. Très très bon produit. هذا ديالنا. هاي اللي يعرفوني علاش كنهضر غادي يعرفوا. هذا خصنا نشريوه. Super, très très bon produit, ça j'adore. Hein. 3D en plus, fait pas mal. Hein. C'est vraiment produit zouin. Excellent produit. Ça je recommande. Très très bon. Nous avons le dernier produit. Alors, c'est un produit qui chauffe. خدمنا عليه pendant من العام اللي فات وحنا كنخدموا عليه. Je pense bien avant qu'on ait le produit. C'est un super produit qui a très bien marché.
بيني وبينكم je l'aurais pas conseillé. Je l'aurais pas conseillé parce que pour moi c'est un produit qui est en fin de vie. Mais d'après les statistiques ديالهم كيقول لك ان هذا البرودوي مازال خدام. Je pense que ça va marcher في Saint-Valentin parce que c'est un produit اللي يقدر يمشي facilement en cadeau. Mais je suis pas sûr. انا je le mettrai pas sur la liste. هما قالوا لي لا راه خدام مزيان. Je leur fais confiance. Jamais je décide de leur faire confiance ou de chauffer la vidéo. Mais bon, il a pris des variantes ديالو ما تاخدش هذا exactement. Oui, parce que c'est un produit très très connu. وخدموا عليه بزاف الناس في la publicité. Mais je leur fais confiance parce que شوف généralement فهاد ديال winning product يقدر un produit يخدم عندك انت ويقدر ما يخدمش عند واحد اخر. Donc فهمتيني, il faut vraiment tester, il faut ça dépend على الستور ديالك, ça dépend على بزاف ديال الحوايج. مي هذا parmi des produits كاملين هذا هو اللي غادي نعطيه زعما la plus mauvaise note, sachant que c'est un très très bon produit. راه خدمنا عليه vraiment, je connais des gens اللي داروا فيه des chiffres كبار. Mais bon, كيما قلت لك avec un peu de réserve. Voilà les amis, j'espère que vous avez la vidéo. C'est une vidéo qui est vraiment et je tenais à la faire malgré que j'ai des trucs à faire très urgents. ولكن je tenais à le faire surtout parce que كان هضر معايا واحد وليد قال لي راه دائما كنتفرج فيك مع ماما و داك النهار كنتي ما جيتيش وتخلعنا قلنا ما شنو وقع لك ولا شي حاجه. دونك شوف كنحاول فريمون ندير لو ماكسيموم ديالي باش نبقى ندير لكم فيديو mardi et jeudi. Parfois exceptionnellement je zappe, ولكن vraiment je vais essayer toujours de les faire parce que j'adore ce que je fais. كيعجبني l'ambiance, كيعجبني les commentaires ديالكم, كيعجبوني les likes, كيعجبوني داك les partages اللي كديروا وداكشي كامل. Et ça me fait vraiment plaisir. Donc vraiment كنشكركم بزاف par rapport à الشيء اللي كديروا. Et puis voilà, les likes اللي ما كانش abonné تابونا, دير la petite cloche, اللي بغا يتقيد في les coachings ou les formations, راه عندك le lien dans la description, tu peux y aller, clique. تقيد وغادي يهضر معك سي محمد من support, c'est quelqu'un de très gentil, il va te montrer comment ça marche. يلا les amis, تهلاو لي فراسكم, ciao.